عليكم. كلام مهم ما بي اي معلومة. شك واحد شاب رجال كبير اكبر مني ب1000 سنة، جدي جد جدي. هسه لو جدي يطلع من قبره، الله يرحمه، يطلع من قبره ويطلع رون، هم اقول له انت مطي وما تعرف السوق. شك واحد يطلع رون هو مطي، ابن مطي، ابن مطي، ابن مطي، جد الرابع عشر، لان هو اللي ما علمهم من واحد لواحد، واشمل اهل الدراجات، اهل بالبداية اهل البايسكلات، بعدين دراجات، ستوتات، تكاتك، سيارات. شكو شي يمشي يطلع بالرون، انسان يعبر بدون ما يباوع، هذا مطي مطي مطي. يعني هسه احنا بالعمارة صارت عندنا بيوم واحد حادثين، وقبلها حادث، قبلها بأيام حادث صديق أبوي الله يرحمه. شلون صار الحادث؟ واصل نص التقاطع، جاي أبو إيرانية بكل سرعته، يعني دايس على راسه صاعد. مع البارحة أو أوت البارحة حادث داخل العمارة، بنص العمارة، وحادث بالمجال الكبير. بالبداية خلينا نجي على حادث صار بالعمارة العصر، رجال ومرة يم مستشفى دجلة الأهلي، اللي هو قرب تقاطع اللي هسه اكو جسر الصعدة يذبك، اعتقد تطلع من هناك على سيد جميل والكحلاوة هاي، واذا تعبر من جوا اكو فلكة توديك على الترفيهية او شارع بغداد، او تقدر يعني تفتر وتطلع منها على الترفيهية وعلى شارع الصابئة او شارع المتحف يسموه. هذا شلون صار الحادث؟ قبلها نرجع نعوف الفلكة، نعوف الجسر، نرجع لورا مستشفى دجلة الأهلي، تندلوه البعض يندله ما يندله ما أعرف، المهم هو مستشفى دجلة الأهلي. اكو استدارة تطلع بيها من الفرع، تدخل على الاستدارة، او تجي من هناك تستدار وترجع او تدخل على الفرع. او مثلا انت نزلت جسر الجمهورية، ترجع تستدار، ترجع على ماكسي مول، مو هو اسمه مول ابو حوراء. اي هو الرجال طلع اعتقد نازل من جسر الجمهورية، على اعتقادي نازل من جسر الجمهورية، طلع بالاستدارة رون وين؟ يم مركز الشرطة. اكو يم مركز الشرطة فتحة هيج تعبرها هيج يعني بدون ما تشوف، فهذا بلاند كروس جاي بسرعة، هذا هي يعني بلاند كروس طلع عليه هيج، وجاء ابو الستوتة، صارت وجه بوجه، وجه بوجه، بحيث الستوتة هيج صارت، يعني مو هيج صارت هيج، هيج صارت هيج. المرة هي شوف هنا اكو رصيف، وهنا رصيف، ومنها تعبر، هو طلع رون صارت وجه بوجه. المرة هسه انا قلت لكم هنا اكو رصيف وهنا رصيف، ترجع هو عبرها يعني وصل مسافة فد 25 متر هيك، 25 متر اقل او 50 متر هيك يعني مسافة. المرة من الدعمة رجعت راسها انطق بالرصيف، يعني هي من هناك اجت على الرصيف انضرب راسها. الولد يقولون يمكن انقطمت رجليه. نجي على حادث صار بالمجر، واحد غلط المرور غرامه، اجى يريد يدعم المرور، اسمع هاي الحلوة، اجى يريد يدعم المرور، سوى شخذ ويا المرور، ايش دعم ويا المرور؟ ضرب فلكة؟ لا، ضرب رصيف. ايه بس خيولي الرصيف هسه يتعدل. نجي عليه المشكلة صارت من اجى اكو ولد عبر، هو طبعا ابو السيارة اللي يراد يدعم المرور او اغتيال صارت، اجى برون ولد عبر، هو ابو السيارة اجى منه، ابو السيارة اجى منه، ولد عبر منه، هاي الفلكة. ابو سيارة اجى منا والولد عبر منا، يريد يعبر على يمكن مخضر، ما ادري شنو، عبر منا، اجى ابو السيارة بطريقة طق الولد، طق المرور، الولد مات. صاحب السيارة يمكن شرد، بس هسه راح يصير عليه فصل والقانون داعم، باعتبار داعم الاثنين، راح تجي عشيرتين والقانون راح يجيب تهمتين، القتل بالعمد. ما تعرفوه قتل العمد؟ يعني انت، انا متقصد جيت دعمت ولد ودعمته بالمرور، هذا قتل عمد، يعني انا متعمد اقتله، مو بالغلط. لو بالغلط معروفة، بس لان غرامة يريد يدعم شقد؟ عم 50,000، راح تدفع 50 مليار، مو ما نقول 50 مليار، بس يعني هي هيج تضاعفت عليه، فحرامات. هسه راح يقضي روحه بالسجن، راح يقضي روحه بالفصول، يبيع روحه وما يسدد الفصول اللي عليه. فيعني انت غلطت، غرامك، اعطي غرامتك واسكت، تمام. فاي هسه خل نرجع ونقول اي احد يطلع رون، هسه لو جدي السابع عشر يطلع من قبره ويطلع رون، اقول له انت مطي ولا علمك مطي وسواك مطي، وجد جد جدك مطي لان ما علم من واحد لواحد. هذا طبعا لو يطلع من، بس يعني ما تصير، بس اقول لكم يعني لو تصير ويطلع رون احكي هذا الحكي، ما اخاف انه احترام شي. فانا قرارا هذا شديت، خليه دقيقة. شديت double light، light عادي و light رماش. هذا ويا ال horn يدق، بس هسه عيب من الناس، ما اريد ادق horn. المهم، فبعد اي احد يشوف هاي الدراجة دير بالك تطلع هون، والله اذا الزمك. طبعا المطاعم انتبهوا لسواقكم، خلوا لهم كاميرات، من يرجع اخذ منه الكاميرا، عم تخاف يقول خصوصية وعيب وما يصير وما ادري شنو هاي السوالف، فالافضل. المهم، هسه هذا الولد راح يدخل تهمة قتل عمد، وبالجكسارة راح يقول انت الغلطان، بس اذا ممكن تصوير يفيده، ان شاء الله يفيده، وان شاء الله يطلع براءة. بس كون ابو ستوته يموت، متمنيه وكون مرة تعيش، لان هي ما قالت له سوق اطلع رون، لا هو طلع رون وهو اجبرها وهو سائق. لان الانسان اذا احد وراي، احد وياي قال لي اطلع رون او اشتاس، هذا انا بعقلي راح اقول هذا يجيني يطبق علي ما ينتبه، فلازم الوقت المناسب بدون اي تفكير اشوف الوقت مناسب مثل الطيارة اجتاز او اسوي اللي اريده. بس رون ما يصير، يعني هسه لو اي احد، هسه لو القانون يقول لك تطلع رون، لا تطلع، لان انت راح تتأذى، ما حد راح. لو اكو كاميرات تغرم چا هسه ولا واحد طلع رون. لو اكو دوريات توقف يم كل استدارة، دراجة مرور يم كل استدارة، اي احد يطلع رون اغرمه، اي شيء اسوي، المهم ما يطلع رون. غرامة ممكن حتى لو 25، هسه لو 5000 على كل واحد يطلع رون، على كل رون 5000، هذا انا راح يتوب، لان هسه انا طلعت رون باول استدارة 5، ثاني استدارة 5، 15، هاي هم طلعت، هو يشتغل عماله غصبا معي يعطي غرامة 5000، 10,000، المهم يتوب ما يطلع رون. المهم الرون غلط. هسه يريد اي واحد من ابو الدراجة يشد له light، هسه انا راح اشد لي هنا واحد، راح اجيب لي مري. هسه هاي الدراجة طبعا كانت محترقة بفيرتها، فراح اعمرها شوي شوي، جبت لها يدات، جبت لها جوزة، جبت لها ضفيرة، هاي راح اجيب لي backlight وشاير، يعني شوي شوي قاعد اعمر. انا لو اقدر كان هسه اعمرها كلها بدقيقة واحدة، بس ما اقدر. لو اقدر راح جيتش وشاير وكتف شعره و backlight وهاي الشغلات راح اسويها. بس رون لحد يطلع، ترى حرام وعيب، يعني لا تطلعون رون يا اخي، رحمة الكعبة لا تطلعون رون، والله اذيه اذيه، انتو اذيه الرون. كل واحد يطلع رون ويندعم ان شاء الله يموت، رب استجيب دعائي، قولوا امين. كل واحد يطلع رون تشوفوه طلع رون بقلبكم قول كون يندعم ويموت، كون يندعم يتكسر لو ينشل، على يتوب يتوب، بلكت واحد يندعم ويطلع يقول لكم انا طلعت رون وغلطت، وكم واحد يتوب؟ يكون خمسة يطلعون يقولون احنا تبنا من الرون، البقية يعني شوي شوي الناس تضعف، بس اذا مو قانون فما يفيد. المهم شباب تحياتي ومع السلامة. ورون لا تطلعون، لا تطلعون رون، رون لا تطلعون، طلعون لا رون، خوش رون no، رون no، كافي رون، حرام والله حرام الرون أذيه. هسه السيد علي السيستاني هم يقول حرام الرون، بكل دين يقول حرام الرون، بس شو نسوي بعد. تحياتي ومع السلامة، انتظرون فيديوهات جديدة.